السلام عليكم. اليوم رح نحكي عن مادة اسمها داينامكس، وبالداينامكس نحن ندرس عن تأثير قوى أو الفورسز على الأجسام أو الأوبجكتس. طيب مش هذا تعريف الستاتكس؟ أي نعم، هو نفس تعريف الستاتكس، بس الستاتكس حكينا إنه objects are at rest، ما بتحركوا. أما الداينامكس فهي لها علاقة بالفورسز والأشياء هاي اللي هي الموفينج اوبجكتس. ها هو الفرق بين الداينامكس والستاتكس، يعني هم فيك تحكوا عكس بعض. بالنسبة للسيفل انجينيرنج بدخل فيها الفورسز اللي بتعمل دايناميك فورسز، يعني مثل الارثكويك والويند والفايبريشنز اللي جاي من القطار، من السيارات، من الماشينز. كل هاي ويفز تدخل تحت مسمى الدايناميك فورسز. حتى بالمناسبه يعني حتى هي الكولوم باكلينج الايكويشن ديرايفد من الايكويشن اوف موشن. لما يكون في عندنا كولوم ونضغطه يصير باكل، هذا هو الباكلينج. فهذا الباكلينج لما يصير الايكويشن تحت الباكلينج اجت من الايكويشن اوف موشن اللي هي الايكويشن تحت الداينامكس. احنا ندخل عن كمان الامبلس فورسز. لما يكون في عندنا فورس امبلس يختفي، مثل اي مثال اخطر بالكم، مثل انفجار بمصنع، مثل هذا امبلس فورس. بدنا نهدم بناي، طبعا بالتكنولوجيا الجديده هلا بيحطوا مثل اشياء مثل تي ان تي بيوزعوها على البناي، بعدين بيكبسوا كبسه بتتفجر البناي كلها كامله بطريقه هندسيه. يعني هاي كمان عن امبلس فورس. كل هاي بدخل بالداينامكس. الداينامكس كمان بدخل فيها البروجكتايل موشن، بيستعملوها الجيش والمارينز لما يحسبوا مثلا الدبابه او الاشياء لما تضرب القذيفه وين ممكن توصل. تدخل هاي بالدايناميك فورسز كانجينيرنج بشكل عام. سيفل انجينيرنج حكيت اكثر شيء بدنا الدايناميك فورسز للفلويدز، مثل بدخل فيها البايبس وهاي، بس هاي بياخذوها الميكانيكال، الطلاب الميكانيكال اكثر. بدخل معنا نحن الاربن بلاننج اللي هي المي وتوزيع المي اللي هي الهيدروليكس، توزيع البايبات. وهاي الموضوع الفورسز هو الدايناميك فورسز، بدخل فيها كثير اشياء، يعني مثل ما حكينا الايرثكويك والامور. طبعا حتى بدخل بالدايناميك فورسز اللي هي الهيدروليك جامبس اللي هي ماده الهيدروليكس. كيف تحسب الدامب اللي هو السد، والمي طبعا تدفع للسد. هذا كله بدخل بالدايناميك فورسز. هذا كل شيء كان عن الداينامكس، وان شاء الله تكونوا استفدتوا. يعطيكم العافيه.